السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصدقائي فيما كنتو، مرحبا بكم في شرح مصور جديد اللي كنعرضو لكم بطبيعة الحال على قناة سلسلة لقاء مع الموجه. على ما أعتقد هذا هو الفيديو الرابع ولا الخامس الخاص بالمنح الدراسية للطلبة الراغبين بمتابعة دراستهم خارج أرض المغرب. يعني غادي نهضروا اليوم إن شاء الله تعالى، بعد ما هضرنا على تايلاند، السويد، وهضرنا كذلك على الدوحة، غادي نهضروا على الشينوا ولا الصين. دونك الناس اللي باغيين يمشيو للصين باش انهم يتابعوا الدراسه ديالهم، غادي نتعرفوا على اهم الحوايج اللي خصهم يتوفروا في اي طالب باش انه يدفع الدكتوراه ديالو ولا الماستر ان شاء الله تعالى. وما تنسوش كذلك انكم تخليو لي تعليق وتابونوا في لاشين وتفعلوا زر ديال الجرس باش انكم تدعموني، باش اني نزيد نستمر ونحط لكم فيديوهات اخرى ان شاء الله تعالى اصدقائي. دونك غادي نمشيو مباشره للشرح ديالنا ونكملوا المعلومات المتعلقه بطبيعه الحال ب المنح وداك الشيء اللي جاي من بعدها. دونك كما كتشوفوا معايا اصدقائي، هذا هو الاعلان المتعلق بالمنحه ديال الصين. كما كتشوفوا معايا مجموعه ديال المعلومات، لي زافونتاج، ليليجيبيليتي، وبزاف ديال الحوايج. دونك حنا غنمشي معكم ايطاب باغ ايطاب باش تاخذوا يعني فكره عامه حول الموضوع. دونك la République populaire du Chine, octroie au titre de l'année universitaire 2022-2023. دونك ما تيهمناش، اللي كيهمنا هما انهم فاتحين 12 بورس ديوتود بالنسبه للطلبه المغاربه الراغبين بمتابعه دراستهم باحدى الجامعات الصينيه بطبيعه الحال. وهنا كنهضروا على الدراسات العليا، السيكل ديال الماستر والسيكل ديال الدكتوراه كذلك. اشنو هما لي زافونتاج ديال هاد المنحه؟ هو انك غتكون معفي من الرسوم ديال الدراسه، غتكون عندك المعيشه، يعني هما غادي يخلصوا السكن الجامعي وغادي يخلصوا كذلك داكشي ديال الماكله، وداكشي غتكون عندك منحه، وكذلك غادي تكون عندك التغطيه الصحيه. بالنسبه لليجيبيليتي، بالنسبه للناس ديال الماستر خصهم يكونوا بعدا عندهم واحد الليسونس ولا شي حاجه اللي كتعادلها اجازه اساسيه، اجازه مهنيه، ولا شي حاجه اللي كتعادل ديك لا ليسونس فوندامونتال ولا ليسونس بروفيسيونيل، وتكون اقل من 35 سنه. دونك تكون عندك اقل من 35 سنه. بالنسبه للناس ديال الدكتوراه دابا عندهم خصهم يكونوا حاصلين على شهاده الماستر، وكذلك يكونوا اقل من 40 سنه. نشوفوا كذلك بالنسبه لهنا باش انك تسجل، فضروري خصك دير واحد العمليه بعد ديال لا كونديداتور في auprès de la patrie chinoise et par la suite une candidature auprès de la patrie marocaine. يعني كتسجل في الموقع ديال الشينوا وفي الموقع ديال المغرب كذلك. بالنسبه لا كونديداتور دابا غادي نهضروا عليها. خصك ضروري دير واحد لا كونديداتور ديالك اونليني اترافير لا بلاتفورم، كدير هاد لا بلاتفورم هي، ولا كتزين لهاد لا بلاتفورم اكومباني دي دوكيمون جوستيفيكاتيف روكي. يعني قبل ما تبدا التسجيل فوجد هاد لي ديبلوم بعدا هما الاولين. تيقول لك هنا كوبي certifié du diplôme obtenu ou un certificat de scolarité pour les futurs diplômés. يعني شهادة النجاح حتى هي راه مقبولة، ها هي الشهادة اللي كتعادل إلا ما خديتو مثلا الدبلوم. ولا تيقول لك هنا ديبلوم سيرتيفيي، يعني كتمشيو ديروا فوتوكوبي لهداك ديك الاجازه ديالكم ولا الماستر ديالكم، وتمشيو تغاليزيو في المقاطعه. كوبي دي رولفي دو نوت حتى هما يكونوا مغاليزين، ديروا لهم فوتوكوبي وغاليزيوهم. بلان ديتود او دو ريشيرش ريديجي اون انجلي. هنا تيقول لك هنا بلان ديتود او دو لا ريشيرش ريديجي، يعني الا كنتي انت بغيت دير شي حاجه فراه خصها تكون بالانجليزيه بطبيعه الحال بالانجليزيه، ما كاينش فرنسيه. وموان يعني خصك تكتبها في 800 كلمه. عندنا هنا كذلك ليتر دو ريكومونداسيون، يعني طالبين جوج ديال لي ليتر دو ريكومونداسيون. هادو كتمشي عند الاساتذه ديال الانجليزيه، يستحسن ياك يستحسن انك تمشي عند الاساتذه ديال الانجليزيه باش ما تمشيش ثاني تعاود ترجمه ولا شي حاجه. يمشي يكتبها لك بالانجليزيه، ومن بعد يسنيوها ويعطيوها لك ديريكتومون وسكانيها. certificat médical selon le modèle en annexe 2. donc غادي نتعرفوا على هذا النموذج ديال السيرتيفيكا ميديكال اللي كاين بطبيعه الحال في لانكس 2. كذلك سيرتيفيكا ريسون دي كازي جوديسيير، اللي تيقصدوا به هنا السجل العدلي ديالكم.
تكون حديثة، يعني تمشيو تاخدو في المحكمة. كوبي دو باسبور avec une validité au-delà du 1er mars 2023 يكون فاليد في خلال مارس ديال 2023 عفوا، يكون خدام حتى ل 2023 باقي يكون خدام. اديفو كوبي دو لا سي اي ان، الا ما عندكش راه طالبين لك هي البطاقه التعريف الوطنيه، ولكن يستحسن انه يكون عندك باسبور. كذلك هنا تيقول لك واحد الكومبليمون دو دوسي سي ديسپونيبل. تيقول لك هنا copie de la lettre de pré-admission ou d'admission d'une université chinoise. إلا كنتي ديجا تسجلتي في université chinoise وقبلاتك، عطيهم هذيك لا lettre d'admission ولا لا lettre de pré-admission. copie du certificat de compétences linguistiques، يعني تيقول لك هنا واحد الشهادة اللي كتثبت بأنك راه فعلا كتميتريزي لا لونغ أونغليز. هنا كيطلبوا لك هنا test d'évaluation de la langue chinoise HSK ou la certificat de maîtrise de la langue anglaise TOEFL ou la IELTS, etc. Les candidats sont invités à suivre attentivement les instructions de candidature décrites dans l'annexe 1. يعني خصكم داكشي كامل اللي طالبين منكم انكم توجدوا عليهم. تيقول لك هنا tous les documents requis doivent être obligatoirement accompagnés de la traduction officielle en langue anglaise. يعني اي دوكيمون غتصيفطوا لهم هنا هادشي كامل خصو يكون بالانجليزي. راه ديجا قلت لكم يعني الفرنسي راه ما وكل حتى شي حاجه. تيقول لك هنا نوتي بيان لي كوبي الكترونيك سكاني اون فورما بي دي اف، يعني كامل هاد الوثائق اللي غتسكانيوهم ممكن الا بغيتو ممكن تجمعوهم بي دي اف واحد، ولا يستحسن انكم ديروا كل بي دي اف بوحدو، وكل بي دي اف مثلا هاد السيرتيفيكا دو ديبلوم غتكتبوا فيها كوبي دو سيرتيفيكا دو ديبلوم، غتكتبوها في داك البي دي اف وغتسميو داك لي بي دي اف باش تسهل عليهم المأمورية تمام اللي بيديروا لو تريتمون ديال لي دوسي ديالكم. كذلك de l'ensemble des documents requis doivent être clairs, lisibles et bien ordonnés. À défaut, votre candidature ne sera pas considérée. يعني ما غاديش يعطيوها اهميه لك ما كانش شي حاجه ما بيناش ولا شي حاجه. رجاء سيروا خسروا فلوس. يعني الا كانت انا كنهضر مع الناس اللي عندهم واحد لا فولونتي باش انهم يتابعوا الدراسه ديالهم بالصين ولا في الشينوا، انهم يوجدوا الوثائق ديالهم وكونوا شويه تعلموا هكا. يعني نوجد الوثائق ديالي نقاد داكشي مزيان، وهاد الوثائق غادي ماشي غادي ينفعوكم دابا، غادي ينفعوكم بزاف ديال الحوايج باش انكم تدفعوا ان شاء الله تعالى. راه جايين فيديوهات اخرين اللي تنتمنى لكم التوفيق. معلومات اخرين. candidature auprès de la patrie marocaine. Après avoir complété votre candidature sur la plateforme chinoise, vous devez confirmer votre candidature à la direction de coopération et du partenariat en renseignant le formulaire suivant. ملي كتسجلوا فضروري كتجيو لهذا الفورمولير كتدخلوا فيه دوك لي كوردون ديالكم داكشي طالبين لكم، وان شاء الله تعالى تقبلوا. joindre à cette candidature l'ensemble des documents justificatifs mentionnés en titre 1, en plus d'une copie complète du formulaire renseigné sur la plateforme chinoise, document téléchargeable en format. يعني ملي كتسجل في ديك لا بلاتفورم ديال الشينوا فضروري انك كتخرج واحد البي دي اف حتى هو كتضمنوا من الى جانب دوك الوثائق اللي طالب لكم باش تحطوا في هذا الفورمز هنا ديال لا باتري ماروكين ولا ديال المملكه المغربيه ديالنا qui regroupe toutes les informations que vous y avez introduites. دونك تنحاول نقرا بشويه باش ما نزيدو حتى شي حاجه. دونك هادشي اللي كاين اصدقائي. انا غادي نحط لكم بالنسبه اي شرح درتو راه في الديسكريبشن ديال لا فيديو غتلقاو لو لين ديال هاد البي دي اف باش تعاودوا تقراوه تيت غوبوزي وتاخذوا فكره اخرى بالطريقه ديالكم نتوما. وتنضرب لكم موعد في لقاء اخر ان شاء الله تعالى. دمتم في رعايه الله وحفظه. تحياتي اليكم.